انا عايزه اسالك، انت ليه عايشه هنا وسايبه بيتك؟ بيتي ده مش بيتي يا ريتا، ده فيلا حلوه قوي فيها كل حاجه. يحيى بيه جوزي الله يرحمه عملها لي، ولا اجدع فيلا في الحته، وكتب كل حاجه باسمي كمان، سطرني وهو ميت زي ما سطرني هو عايش. تخيلي بقى بيت طويل عريض كده واحنا ملناش حد، هو زي اللي مقطوع من شجره، عيلته كلهم عواجيز زي حالتنا كده، كسروا السبعين وطالعين. طالعين ايه؟ دول قربوا ينزلوا تحت، فيهم بقى اللي هاجر وفيهم اللي افتكروا ربنا، وانا ما كانش ليا الا خالتي من ريحه امي، حتى دي كمان راحت. وجا يحيى بيه خني راخر ومشي من غير ما يقول، ولو اننا ما كناش متفقين على كده خالص، وما عندناش عيال كمان. معلش طاطا. ما عندناش عيال، بس ايه كان فارق معانا؟ ابدا، حتى ما كناش عايزين نعرف مين السبب، انا ولا هو. كنا بالنسبه لبعض ولاد بعض، وابهات بعض، ولاد عم بعض، اصحاب، اهل. ما كانش على بالي يخوني ابدا، سابني يا ريتا ومشي، ما كناش متفقين على كده. معلش طاطا. لا ما فيش حاجه، بس بعيط كده زعلانه على نفسي. تخيلي بقى لما كل ده يمشي والبيت يفضى عليكي، ما تستحملهوش يا ريتا، ما تستحملهوش. ابتديت بقى طول ما انا ماشيه هتجنن، اشوف خيالاته، اشوفه هنا، امشي هنا، اشم ريحته، اخش الاوضه دي اسمع صوته بيكلمني. وفضلت اعيط اعيط لما عينيا راحت من العياط، نظري راح، زي اللي تقولي كده عقلي رفض، رفض يشوف الدنيا من غيره، امر عينيا ما تشوفش ولا حاجه عشان كمان ما اشوفش حد غيره، وانا اصلا مش هشوف حد غيره. انا حبيت حب، هفضل احب لحد ما اموت. اسكتي يا ريتا بقى، كتك البلا خلتيني قلبتها امينه رزق. يا شيخه اسكتي، انا بحب الفرفشه يا اختي. خلاص كله بيروح يا ريتا، كله بيروح. بس انا بقى بيني وبينك، يعني حبيت قعده البنسيون هنا، حسيت كده بالونس. وامك الله يرحمها، الله يرحمنا كلنا، هي كده حبيبتي، مش دايما لحد. عرفتي بقى ليه جيت قعدت في البنسيون يا ريتا؟ أشعر بكل ما تقولي طاطا. تبعتي بوسة وحضن بقى، وأنا ما خلفتش بس جبته.